جايز مثل ما وعدناكم بكل 5 فيديوز من التوتوريال رح يكون عنا وقفة ونعمل نحن وياكم بروجي صغير. اليوم البروجي تبعنا مستوحى من السوشيال ديستانسينج يلي بتفرضها منظمة الصحة العالمية كوقاية من فيروس الكورونا. اللي رح نعمله نحن اليوم هو انه رح نشوف ديستانس بين شخصين، اذا هي وفق المعايير بتضوي لد معينه مثل انديكاسيون تقلنا انه اتس اوكي، واذا هي تحت المعايير او تحت المتفق عليه بمنظمه الصحه العالميه ساعتها بتضوي ضوء ثاني. رح نشوف سوا كيف رح نعمل البروجكت، بس قبل ما نبلش الفيديو خلينا نقول لكم شو بدكم اغراض تتحضروها. اردوينو اونو، البريد بورد، التراسونيك سنسر، 2 ليد. نحن هون نقينا بلو وجون، انتم فيكم تنقوا اكيد لونين بس لازم يكونوا لونين مش مثل بعضهم. 2 ريزيستانس 330 اوم، بطاريه 9 فولت، ستاد 2 دي سي، وكرتونه وتلحيم. هلا ليش الكرتونه؟ انا فكرت بكرتونه الريزيستانسات صراحه، هيك مفخوته من هون بيقدر يطلع عليها الالتراسونيك سنسر وبتساع بقلبها الاردوينو مع البطاريه والاغراض. هلا ليش التلحيم؟ لانه نقيت كرتونه صغيره فبدي اقدر نحي الامور لانه ما راح يساعوا مع حتى الميني بريد بورد بقلبها. فانتوا اذا قدرتوا تلاقوا كرتونه بتساعد مع البريد بورد الكبيره بتكونوا وفرتوا على حالكم ستيب التلحيم. خلونا نبلش نحكي بالاول عن الالتراسونيك سنسر. هيدا السنسر منه كثير دقيق تنقرا فيه الديستانس، هو بيقرا لحد الاربع امتوره. هيدا الشون دو فيزيون تبعه هيك، فمش كل الاوقات بيقدر يلقط الاوبستاكل اللي نحن بدنا اياه. يعني اذا انا موجه السنسر تبعي على الورقه هون بس حاطط القلم هون ممكن ينقط لي القلم اذا هو على طرف الورقه، يعني منه اكيد بريسي 100%. رح نشوف بعدين شو هن الامور يلي بنقدر نعملهم تنحسن قراءه الديستانس. المهم رح نشوف بهذا التوتوريال كيف بنعمل البروجراماسيون بطريقه مفصله، وفيكم تلاقوا البروجرام اكيد على ويب سايت الشركه، اللينك موجوده بالدسكربشن. خليني اقول شغله كثير سريعه، انه الالتراسونيك سنسر يلي رح نستعمله منه كثير دقيق، بس رح نبلش فيه بالاول بعدين بنحكي عن القصص الدقيقه بعدين. جايز خلينا نشوف بالاول كيف بيمشي هالالتراسونيك. دونك هو بالاول بيبعت اوند التراسون بيضربه باوبستاك، دونك هيدا اول بارت، وبيرجعوا هود الاوندات بيرجعوا بيوصلوا على هيدا السنسر. الوقت بين الان والدو هو اذا بدكم نحن الديوريشن يلي عم ننبش عليه، يلي هو ايكوال على الديوريشن يلي هو موجوده بقلب البروجرام تبعنا، يلي رح نعملها ديفيزي بار 29 ديفيزي بار 2 تنقدر نعرف الديستانس تبعنا ان سنتيمتر. هلا كيف بدنا نعمل الكالكول وكيف عرفنا انه هي ديفيزي بار 29؟ نحن بنعرف انه سرعة الصوت هي 343 متر بار سكوند، يعني 1 متر هو 100 سنتيمتر، يعني سرعته هي 34300 سنتيمتر بار سكوند. كل ثانية هي 10 اكسبوزون 6 او مليون ميكرو سكوند، دونك سرعة السبيد هي هذا الرقم العجيب يلي عم بيطلع لنا، يلي اذا بنعملهم ديفيزي بار بعضهم بتطلع 0.0343 سنتيمتر بار ميكرو سكوند. بس انا بحاجه اعرف قديش بياخد وقت كرمال نقطع 1 سنتيمتر. دونك اذا 0.043 سنتيمتر بدهم 1 ميكرو سكوند، يعني كان 1 سنتيمتر بنعمل الريجل دو 3 بيطلع 29.15 ميكرو سكوند بار سنتيمتر. يعني انا وقتها تطلع لي الديوريشن من الالتراسونيك سنسر بقسم على 29 وبقسم على 2. اذا مثلا اخذت ثانيه تترجع لي هيدي الاوند، الثانيه مثلا بقسمها على 29 بتعطيني 34.4 سنتيمتر، بس لانه 34.4 هي روحه ورجعه فبقسمها على 2، لانه الروحه من الان على الاوبستاكل من الاوبستاكل على 2 بيطلع لي بالاخر 17.2 سنتيمتر. اوكي، لكن هيدا هو البروجرام تبعنا. البروجرام تبعنا صغير صراحة، يعني 75 لين، منه بروجرام كتير كبير، منه بروجرام معقد. رح نشرح كل شغلة بتفاصيلها، مش رح نبلش بدور الأسطر حرفيا، انما رح نرجع للأسطر يلي رح منقفيها بعدين. اليوم عم بتشوفوا شغلة جديدة اسمها define، رح فسر عنها شوي سريعا. define هو عم نقول له نحن انه حرف التي او الاو او الاوكي او النو او حتى الاس دي وين ما بتشوفهم بتحط محلهم الرقم اللي بعده. يعني وين ما بتشوف تي بتحط محلها ويت، وين ما بتشوف او بتحط محلها ست. اوكي 11 نو 12 واس دي هي 22.
رح نشوف بعدين ليش عملناها بهيدي الطريقه. دونك رح بلش من الفويد سيت اب. الفويد سيت اب مثل ما كنا قايلين قبل، كل الكود المكتوب بقلب الفويد سيت اب بينعمل مره واحده. دونك اول شيء عملناه فتحنا سيريال كونكشن مع البي سي تبعنا. ثاني شغله عملناها قلنا له انه البن او وتي واوكي ونو هن انبوت واوتبوت، يعني عم نقول له الاو يلي هو الايكو بن تبع الالتراسونيك سنسر هو انبوت، والتي والاوكي والنو هن اوتبوت. هلا بما انه انا الاوكي والنو هن موصولين على ليد، انا بدي اعرف اذا هن دايرين ولا مطفيين، وهيدا البيربس تبعهم لهودي البنز، مشان هيك انا طفيتهم. بالمطلق انا بحب طفي كل البنز اللي هن بيكونوا اوتبوت يلي انا بدي استعمله كانديكيشن. فانا عاده بالمطلق بحب يقلع بروجرامي ويكون كل شيء مطفي بقلبه. باللوب فانكشن عم نشوف انه اول شغله عملتها قلت له دي equal distance sensor تي اي. اوكي، شو هي الديستنس سنسر؟ بالاول هي الفونكسيون يلي موجوده تحت مثل ما شايفينها هون. هيدي الفونكسيون بتاخد شغلتين ان بارامتر، بتاخد التريجر وايكو ومنا فويد. دونك هون عم نكتشف شغله جديده، هون بترد لي فاريابل دو تيب لونج. لونج مثل اذا بدنا نقول انتيجر، بس بتساع قصص اكثر، يعني فيها تكون اكبر من انتيجر. دونك عم نشوف هون انه distance sensor عم تاخد شغلتين ان بارامتر وعم بترد لي شغله وحده. هالشغلتين ان بارامتر هن التريجر والايكو. دونك انا هون وقت عيطت لها لهيدي الفونكسيون حطيت لها تي و او يلي هن ان فات البنز تبع التريجر والايكو. دونك برجع على الفانكشن، اخدتهم للتريجر وللايكو. شو عملت؟ بعتت، اذا بدي اقول بعتت كهرباء على التريجر، نطرت 5 ميكرو سكوند، رجعت طفت التريجر ونطرت 5 ميكرو سكوند. باعتبار هون فينا نقول انه عملت تريجر للالتراسونيك سنسر ونطرت شو بده يطلع لها من الايكو. دونك وقت يصير عندي بالس ان على الايكو وتصير هي ان فات هاي البالس ان هي اذا بدكم مثل فونكسيون تانية كمان. دونك انا هون بقول له شوف لي الديوريشن. هون الديوريشن يلي شفناها قبل بالفيديو هي الروحة والرجعة اللي اخدتهم نقول تتوصل لعندي. دونك هيدا الوقت. دونك انا هون عم بقول له هيدا الديوريشن يلي انا اعطيتك يلي هي بولس ان يلي وصلتني يلي اخدت وقت الاوند تتروح وتجي فيها، بليز اعطيها للفونكسيون يلي اسمها مايكرو سكندز تو سنتيمترز. هيدا الفونكسيون رح نرجع نشوفها بترد لي، انا بعطيها ديوريشن هي بترد لي قديش ان سنتيمتر. وهون سيريال دوت برنت هي ان فات تتقلي قديش هي ان سنتيمتر هيدي الديوريشن. هلا بنشوف وقتها نقرا سيريال من الاردوينو بنشوف شو قلنا معنا تحديدا. يعني عم نشوف اذا بدكم عم نقرا الفاليو تبع الديستانس يلي انا لقطها. دونك هي هون هلا اطلع شوف هيدي الميكرو سكندز تو سنتيمتر شو بتعمل. ان فات ما بتعمل شيء، بتعمل ديفيزي بار 29 بار 2 سو سمبل، وبتاخد هي فاريابل هون يلي اسمها مايكرو سكندز بتاخدها وبتعمل لها ديفيزي بار 29 ديفيزي بار 2 وبتردها. دونك ريتيرن. هيدي الفونكسيون distance sensor رح بالاخر ترد لي الفاريابل سنتيمتر يلي هي اذا بتكون الديستانس يلي نحن استنتجناها من الديوريشن. وقت ترد لي اياها لهون بتكب لي اياها بقلب دي مثل ما شايفين. دونك هلا قد ايه هي عندي اياها ان سنتيمتر، وانا حطيت هون سيريال برنت ال ان دي بس تتقارنوا بين الفاليو تبع الدي يلي هون رح يكب لي اياها على السيريال والفاليو تبع السنتيمتر يلي رح يكب لي اياها من الفونكسيون. رح تشوفوا انه هي ذاتها الفالور. برجع قلت لهم طور ثانيه، هون كان في حط قد ما بدي. انا كل ثانيه رح اعمل الميجرمنتس تبعي، يعني كل ثانيه رح اقيس قديش في ديستانس. فينا نحطها كل 5 ثواني، بس انه انا تركتها كل ثانيه، فيكم انتم تنقوا حيلا وقت بدكم اياه. هلا قلت له اذا الديستانس اللي انت قستها هي اصغر من السيف ديستانس يلي هي اذا بدكم هون اس دي 200 سنتيمتر، بس سوري هون عندي غلطه هذا. اوكي دونك قلت له انا هون اس دي هي 200 سنتيمتر. بكره اذا منظمه الصحه عملتها 3 متر، هون بحطها اس دي هي 300 سنتيمتر. دونك هون بس ما نقعد نغير كل مره وننبش على الديستانس، عنا ديفاين اس دي 200 خلص بغير فوق. دونك اذا الديستانس هي اقل من 200 يعني الزلمه قريبه علي اقل من 2 متر، اوكي شو بعمل؟ بطفي لد الاوكي وبضوي لد النو. هلا رح بتقولوا لي انتو انه
اوكي ليش طفيت ليد اوكي ما هي اصلا مطفيه بالاصل مزبوط، بس هيك شو رح يصير؟ انا مش ضويت هلا ليد النو، بكره مش بكره انا بعد فتره مثلا 3 4 5 ثواني بنرجع بنعمل مزور تانية بيطلع عند الديستانس هي فوق ال 2 متر او ايجال او فوق ال 2 متر. دونك روق رح يفوت على الالس تبعي، اذا منا بهيدي الاف بده ينزل على الالس تحت. هون شو رح يعمل؟ انا لو مش عم طفي، لو ما طفيت النو بده يضوي لي الهاي تبع الاوكي، بس انا لو ما طفيت النو شو كان صار؟ كانوا ضوي لي دو ليد، ما بقى عارف مين عم بيضوي. دونك انا هون شو بقول له؟ بقول له بليز طفي النو ليد وضوي لي الاوكي ليد، لانه اذا بيرجع بيقرب اكثر بيقرب اكثر من يعني اقل من 2 متر علي، انا هون بدي ارجع فوت على الاف وما في دغري ضوي النو، بدي اطفي الاوكي ارجع ضوي النو. دونك هذا هو البروجرام تبعنا. برجع بذكر انه البروجرام موجود على ويب سايت الشركه واللينك موجوده بقلب الديسكربشن، فيكم اكيد تفوتوا تعملوا له داونلود وقت اللي بدكم. هلا رح نترك البروجرام يعني نحن كتبناه، رح نعمل له فيريفاي ونشوف انه كل شيء ماشي بقلبه، رح نروح نركب الغراض بالاردوينو ونرجع نعمل التست تبعنا. سو جايز مثل ما اتفقنا هلا نحن بدنا نوصل السيركوي تبعنا اللي بحاجه له نحن التراسونيك سنسر اردوينو 2 لاد 2 ريزيستانس بريد بورد وشرايط. خلينا نشوف. بالاول رح نوصل بدنا 4 شرايط اللي هن مال فمال مثل ما شايفينهم، رح نوصلهم على الالتراسونيك سنسر. اوكي وصلناهم. هلا هن رخو شوي من هون، فانا شو رح بعمل؟ رح بحط لها شتيرتونه او عفات هيك مثل سكotch صغيره ورق بس تما تفلت، لانه شوي قصيره مثل ما شايفين. دونك اول شريط هو جراوند، فانا باخده على الجراوند هون بحطه هون. ثاني شريط هو ايكو، الايكو تبعي هو على الويت سوري على السات والتريجر على الويت، لكن ايكو على الايكو هو على السات والتريجر هو على الويت. اوكي وبيرجع عند الفيسسي هو على 5 فولت اللي هي هون. دونك هيدا الالتراسونيك سنسر ركب. هلا من بعد ما اركب الالتراسونيك سنسر عندي الليدات بدي اركبهم. انا بفضل صراحه استعمل الصفرة هي تكون تبع النو والزرقاء هي تبع الاوكي. ف نحن اتفقنا هن 11 دوز. دونك ال11 هي كانت النو سوري ال11 هي كانت اوكي والنو هي كانت الدوز. فها اول ريزيستانس وهيدا تاني ريزيستانس من الدوز. اوكي هلا بما انه عندي جراوند وحده فرح باخد الجراوند اللي هون سوري قصدي اف جراوند، رح اخدها من هون وحطها هون. هلا رح لكم كيف او رح احطها هون. دونك انا هلا الدوز قلت هي النو فرح استعملها الصفرة. دونك هيدي الدوز والبلو يلي هي الاوكي اذا بدنا صح. ال11 هي الاوكي مزبوط. رح اخدها وحطها. هلا رح اقلب شوي الريزيستانس، ما توقعتها تطلع هالقد بعيدة. طيب دين والصفرة ما كانت مساقبة على القد، هلا ثقبت على القد. دونك هول الريزيستانسات هيك ركبوا. هلا انا رح ارجع الحم كل شيء يطلع شوي ارتب، بس انه هلا رح شكها بالكمبيوتر واعمل ابلود. جايز ما رح لكم كيف بيعملوا ابلود لانكم صرتوا تعرفوا كيف بيعملوا ابلود وصرتوا تعرفوا كل التفاصيل. وهلا رح نقوم نجربها برا. مين وايل رح فرجيكم هيك شويه مزيورات عملتهم بقلب اللاب تبعنا، بس لانه اللاب مسكر ما في عندي 2 متر اسباس تقدر اجرب انه تدور الزرقاء. ورزو اوقات دارة الزرقاء انا عم جربها لانه بتكون عاطت على الكوريدور اللي ورانا. خلينا نقوم نجربها برا تنشوف برا كيف بتكون صارت. تنجربها برا شو اللي رح اعمله؟ اللي رح اعمله اني رح استعمل بطارية ال9 فولت اللي طالعت لي بقلب الكيت مع السناب تو دي سي الكيبل. دونك انا رح شيل الكابل هون وبعطيها كابل من هون. اوكي وهيك هي بتدور على البطاريه. هلا رح روح جربها برا. اوكي مثل ما شايفين جايز انا حاطط ايدي هلا على السنسر فمضويه الصفرة باعتبار انه في اوبستاك. هلا اذا مثلا بحطها هيك على ايدي بتضلها مضويه لانه ما عم بتشوف ديستانس بعيده، بس اذا بحطها هونيك
وما في حدا بوجه تاخد بتضوي الزرقاء انه اتس سيف. هلا اذا ببرمها وبحطها على بلوزتي بترجع بتضوي الصفراء لانه بطل في سيف ديستنس بينه وبين السنسر. هلا رح نظبط شكله اكثر، نحطه بعلبه ونرجع نجرب. سو جايز هلا كيف بدنا نلحم؟ رح لحم الريزيستانس على اجر الليد الطويله، وارجع لحم على اجر الطويله شريط وعلى هيديك شريط. اوكي خلينا نشوف. بده اول شيء وقت يحمى راس الكاوي. خلينا نقول انه بنحط شويه قصدير على راس الكاوي، بنحط شويه قصدير على اجر الريزيستانس هيك. اذا معكم حدا يساعدكم بكون احسن اذا اول مره بدكم تلحموا. اوكي بنرجع بعدين وقت نحط على كل وحده بس ما نحط الكاوي فوقهم وهن بيلقطوا هيك على بعضهم. اوكي مثل ما شفنا لقطت على بعضها بيرفكتلي. اوكي كرمين هيدا. هلا هيدا شريط النيجاتيف جايز، فانا شو اللي رح اعمله؟ رح لحم على هيدا الشريط اوكي مثل ما شايفين هلا علقوا على بعض. دونك نحن هلا بدنا نعمل 2 ليد هيك ونقدر نوصلهم على الاردوينو تبعنا. اوكي جايز مثل ما شفتوا ركينا لحمنا الريزيستانس على الليد ولحمنا لهم شريط كل وحده ووصلناهم على الجراوند، وصار عندنا الاوسياتور تبعنا مع العلبه. هلا اللي رح نعمله انه رح نحطهم بكرتونه بترتيب ونجرب الديفايس تبعنا برا، اكيد مع البطاريه تبعنا والشريط. هيك بكون كل شيء صغير ورح نجربها نرجع برا نحن وياكم. جايز مثل ما شفتوا لحمنا زبطنا عملنا البروجرام عملنا كل التفاصيل وحطيناه بكرتونه مرتبه وصار عندنا الديفايس يلي فينا نستعمله للسوشيال ديستانسينج. مثلا مثل هلا اذا انا واقف وبي عم بيصور بتضوي الليد الصفراء لانه بيناتنا ما في مترين او اكثر، بس مثلا اذا بديرها هيك على الشجره بتضوي الزرقاء لانه صار في مترين بيناتنا. ما بعرف اذا الضوء مقشوع على الكاميرا بس هيك. هلا هون هي محطوطه هيك، اذا بحط ايدي قدام السنسر بتضوي الصفراء، بشيل ايدي بترجع بتضوي الزرقاء. دونك هيدا ديفايس صغير جايز عملناه، اكيد رح نعمل بروجيات بعد اكبر وديفايسات بعد احلى خلال التوتوريال، خليكم معنا. بنهاية الفيديو تبعنا لليوم ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب للشانل، وبحب كمان اشكر السبونسر تبعنا شركة سي بي الكترونيكس على اهتمامها فينا وعلى انه عطتنا كل هودي الاغراض تنقدر نجرب. واذا بدكم حيلا سؤال او عندكم حيلا استفهام فيكم تتواصلوا معنا بالكومنتس تحت الفيديو او عبر ويب سايت الشركة او عبر التليفون تبعها. ميرسي لكم وبشوفكم بالفيديو اللي جاي.